السلام عليكم ورحمة الله. Salut chers candidats libres, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. نتمنى تكونوا بخير. نتمنى تكونوا باقيين مستمرين في لا بريباراسيون ديالكم، تكونوا باقيين مقاتلين على الدورة الاستدراكية، كنتمنى توفقوا فيها إن شاء الله. الوغ في هاد لا فيديو هادي غنواصلوا لا بريباراسيون ديالنا ولا المراجعة ديالنا لهاد الدورة هادي. في الحلقة ديجا عطينا واحد لو بروغرام كيف ما شفتوا معايا، شفنا واحد المجموعة ديال الدروس، المؤلفات، شفنا لا برودكسيون اكريت في واحد 5 الحصص هما الأولين، وتبعناها امتحانات، وغادي يكون هذا امتحان جهوي رقم 3. هاد الامتحان هذا وفرت لكم ديجا كيف العاده بالنسبه للناس اللي معايا في لو جروب واتساب. الناس الاخرين اللي ما معناش في لو جروب غتلقاوه في سيت molfrancais.com. غنخلي لكم الرابط اللي غيديكم ليه تحت من هاد لا فيديو. الامتحان في الاصل ديالو داير بحال هكا. الوغ تشوفوا هنايا هو هذا الامتحان نورمالمون، لكن كي تشوفوا مالوغوزمون ما كيبانش لا هو حتى الاسئله ديالو. داكشي علاش عاودت الكتابه ديالو، عاودت كتبتو كامل، يعني النص والاسئله وحتى الاجوبه غنكتبوهم مجموعين في هاد لا فيديو على بركه الله. اول حاجه كنبداو بها عندنا هنا لو تكست سيبور اولا النص اللي غادي نمشيو عليه. كنقولوا هنايا توت لا بيتيت سوسيتي اونطرا دون سو لوابل ديسان. الوغ كاع هاد لا سوسيتي هادي الصغيره، هاد المجتمع الصغير دخل في هاد العزيمه وهاد الاصرار اللي هو محمود. غنشوفوا شنو واقع، شوفوا شكون هذا المجتمع الصغير اللي داويين عليه، وشنو هو هاد العزيمه هذه وهاد الاصرار الى اخره. الوغ كنقول هنا شاكان سومي، كل واحد فيهم يعني كل واحد من هاد لا سوسيتي هذه سومي ا اكزيرسي سي تالون، كل واحد غادي يمارس المواهب ولا الخدمه ديالو ولا شي حاجه بحال هكا. كنقول هنا لا بوتيت تيغ رابورتا بوكو، هاد الارض الصغيره كتجيب بزاف، يعني كتعطي بزاف. غير كفكره بين قوسين، تقدر تشوفوا معايا واحد الحاجه، هو ان قلنا هنا بيتيت وهنا قلنا بوكو صغير بزاف، جوج الكلمات اللي ماشيينش نورمالمون مع بعضياتهم ولكن كاينين في لو ميم انونسي. بين قوسين هنايا نتمنى تكون تعرفتي على هاد لا فيغور دو ستيل، سي لونتيتيز. اوكي، سي لونتيتيز. دوزو كونيغوند ايتي على فيغيتي بيان لاد. كونيغوند كانت في الحقيقه كانت خايبه بزاف. اوكي، هنا نعطيك فكرة. إمتى بدينا كنهضرو على الخيوبية ديال كونيغوند؟ فاش بدينا نقربو من النهاية ديال القصة. أما في الأول كانت زوينة، في بداية القصة وصلنا على أنها زوينة. أوكي، مي elle devint، هذا سي لو فيرب devenir، ولكن ولات اون اكسيلونت باتيسيير. باتيسيير هي السيدة اللي كتصايب الحلويات، اللي كتخدم نورمالمون في لا باتيسري. أوكي، هادي باتيسيير ولا باتيسيي، شخص اللي كيخدم نورمالمون واحد الشهادة. باكيت برودا، بودغي ديال الطرز ولا شي حاجة بحال هكا. عرفنا حنايا شكون باكيت، سي لا سويفون دو جابون، هي الخدامة ديال القصر اللي كتذكر. عندنا هنا لا فياي يو سوان دو لانج، افوار سوان دو لانج يعني كانت تعتني بالثياب الاثواب الملابس الى اخره. وعندنا هنا اوسي ان نيو با جوسكا فخير جيروفلي، حتى هذاك فخير جيروفلي حتى هو كي نو روندي سيرفيس. الوغ حتى من هذا حتى هو خدام. شنو نشوفوا شنو تيدير ولا شنو هي المهنه ديالو. الوغ كنقول هنا il fut un très bon menuisier، يعني كان واحد fut سي لو فيرب دو اتر هنا في الباسي سامبل. نقولوا هنايا كان واحد النجار واعر ولا شي حاجه بحال هكا، مزيان النجار مزيان. الوغ et même devint honnête homme، وعاد ولا واحد السيد معقول. اوكي، اي بونغلوس ديزي quelquefois à Candide، ولكن بونغلوس شنو الخدمه ديالو؟ غنشوفوا شنو الخدمه ديالو هنا. شنو تيقول؟ ديزي يعني كان تيقول واحد الوقيته à Candide tous les événements sont enchaînés، يعني كاع الاحداث راها متسلسله ماشيه مع بعضياتها dans le meilleur des mondes possibles، في كاع في افضل عالم كاين ممكن يكون. اوكي، هنا كنشوفوا بلي بونغلوس تقريبا نفس لو ديسكور اللي عنده في الاول، حنا عارفين علاش هادشي كله هو فاهمينه من قبل. الوغ تيقول ليه كار اونفان، لانه في الاخير في نهايه المطاف فو نافي با ايتي شاسي دان بو شاتو، لو انك ما كنتيش لو انك ما كنتيش ما جراوش عليك من القصر، هذاك القصر الزوين. اوكي، ا غران كو دو بيي يعني بالضرب بالركل من اللور دون لو ديريير. اوكي، pour l'amour de mademoiselle كونيغوند، يعني من اجل الحب ديال كونيغوند، بيسكو شنو السبب في هادشي هذا كامل؟ هو انه كان في علاقه مع كونيغوند مزيان ويجريو عليه من القصر. القصه عرفناها منذ البدايه ديالها، هادشي كان في الشابيتر نيميرو 1. يعني هادشي اللي تذكرنا، اما هذا لا، هذا في لا فان ديال ليستوار، واخا ما خصنيش نقولها نورمالمون بيسكو كاينه في لا كاستيون. الوغ تيقول ليه سي فو نافيي با ايتي
كون ما كنتيش مي على لانكيزيسيون، كون ما خضعتيش لهداك الشيء الحكم اللي خضعتي ليه بين قوسين، هذاك الحكم ديال الاعدام، اوكي، هذاك لوطو دافي. تيقول له اوسي سي فو نافي با كورو لامريك ا بيي، كون ما مشيتي، كون ما طفتيش ولا ما جليتيش في امريكا على رجليك. تيقول له سي فو نافي با دوني ان بون كو ديبي، كون ما عطيتيش واحد الضربه للسيف زوينه لمن او بارون، بيسكو كنتناقشوا لو بارون ما قبلوش انا نتوجبرتو. لو بارون اولا هذاك خو كونيغوند كان بيقتلو ياخذ السيف ديالو، لكن كانديد كان اسرع منه وضربو، قلنا ضربه بالسيف وقتلو نورمالمون، ولكن غيبان من بعد. تيقول له سي فو نافي با بيردو تو موطون، كما فقدتيش كاع هذوك لي موطون ديالك، لي موطون هذوك الخرفان، اوكي، دو بون بيي ديال دورادون، اللي جاب لنا هذاك لو بيي ديال دورادو، بيسكو كان بين كوسيله نقل كان هذوك الخرفان اللي غادي يجروا لنا كاع هذوك الثروات اللي غيجيبهم، ولكن غيموتوا ليه في الطريق منه غادي يفقدوا. مزيان. Vous ne mangeriez pas ici des cédrats confits et des pistaches. ما كنتيش غادي تاكل هنايا هاد لي سيدغا. لي سيدغا واحد النوع من واحد الفاكهه من الحوامض. تيقول له ما غاديش تاكل حتى البيستاش، لو انه ما كانش هادشي كامل، حيت كل بساطه هادشي كله هو خبيء وقعتي فيه، ولكن باش يعطيك واحد الحاجه زوينه هنايا لانك وصلت انك اوكي، حيت هي اصلا الفكره ديال البونغلوس من الاول تيقول لك بان اي حاجه كاين غير الحويجات الزوينين في هذا العالم، وإلا كان شي حاجه خايبه غير باش ولد لنا واحد الحاجه زوينه في بلاصه واحده اخرى في وقت واحد اخر بيتيتر. اوكي. تيقول له سولا اي بيان دي، وي عندك الصح بابا، قولها ريبوندي كانديد. يقول له كانديد مي ولكن il faut cultiver notre jardin، خصنا نزرعو الجردة ديالنا، وغادي نخليها بحال هاكا، نديرها بحال هاكا باسكو باغ لا سويت اون فوا ليكسبليكي. اوكي، حيت عندنا في واحد لا كيستيون وغادي نعرفو بالضبط اشنو كنقصدو بها هنايا. غندوزو دابا ليتود دو تكست. Alors, la première question كتقول لنا recopier et compléter le tableau suivant. عندنا واحد الطابلو هنايا غادي نقلوه ونعاودو نعمروه. اوكي، غادي نعمرو حنا غير هنا، ناخدو دابور هاد لوتي هذا باش نكتبو. الوغ كنقولو هنا لوتور، اش من اوفر بدا اللي داوين عليها. كنقولو باغ اكزومبل بونغلوس، كندوي على باكيت، كندوي على كونيغوند، الوغ لو فخير جيروفلي. هادو كلهم هما هاد لي بيرسوناج هادو فاش عندنا لوفر ديال كانديد. اوكي، هادي لوفر، ولكن بغينا لوتور ديال كانديد. شكون هو لوتور؟ ها سي فولتير. الوغ سي فولتير. غادي نبدلو لا كولور ديال هاد l'écriture. الوغ سي قلنا فولتير. مزيان. قلنا هاد فولتير هذا سي نورمالمون فرانسوا ماري اغوي، هادي هي السميه ديالو، ولكن يكتبوا اللقب هو باش معروف نورمالمون. حنا دابا في لو تيتر دو لافر قلنا سي كانديد. مزيان. Le genre littéraire, normalement, c'est un conte philosophique. Conte philosophique, c'est bon. Alors, le siècle, je me siècle, le siècle, normalement, déjà, c'est que le siècle, tellement عقلناش عليه، نقدروا نجبدوه من لا دات، بدل ما عاوتاني لا دات نقدر نجبدوها من لو سيكل، alors التاريخ والقرن. اوكي، حنا فاش من الدات اللي داولي عليها، لا دات ديال 1759 نورمالمون 1759، اوتوماتيكمون شنو القرن بالضبط هنا؟ القرن الثامن عشر، لو 18 سيكل. وهي اصلا فاش كاينه هاد الفلسفه ديال، قلنا الفلسفه ديال الانوار او عصر الانوار، لو سيكل دو لوميير. مزيان. غادي دابا لهنا لا كيسيون نيميرو 2، لا كونسيغ كتقول لنا répondez par vrai ou faux. La première affirmation كتقول لنا l'extrait est situé à la fin de l'œuvre. تيقول لنا هاد l'extrait هذا، نرجعو ليه، هاد النص هذا كاين في الاخر ديال القصه. واش هادشي بصح؟ وي. وغادي نزيدو نوضحو شي امور هنايا. راه ملي كندوي على لا بيتيت سوسيتي، هما الشخصيات اللي عندنا في الاخر القصه اللي كانوا مجموعين مع بعضياتهم. اوكي، حيت في هذه القصه كانوا مجموعين مع بعضياتهم. قلنا فين؟ في لاكيركي، في تركيا. مزيان. وهنايا هاد الناس هادو اشترى كانديد واحد المزرعه وقرروا انه يخدموا فيها. داكشي علاش سميناهم هاد المجتمع الصغير، وكلشي خدام. لكن بونغلوس ومارتان لا، غادي يكونوا باقيين يتناقشوا على هادشي هذا ديال لا ميتافيزيك اتسيتيرا. اوكي.
ندوز دابا قلنا لافيرماسيون ديالنا واش فري ولا فوس. وي سي فري، هادشي هذا كاين في الاخر ديال القصه. حنا دابا في لا دوزيام افيرماسيون كنقول هنا شاكان دي بيرسوناج ترافاي اون هارموني افيك لي زوتر، كل واحد من هاد لي بيرسوناج كيخدم مع الاخرين. الا جينا نشوفو هنايا في ليستوار شنو تيقول لنا توت لا بيتيت سوسيتي، يعني كلهم. اوكي الوغ لا ريبونس سي فري. ندوز دابا هنايا la troisième affirmation كنقولوا هنا ces personnages sont restés ensemble tout au long du récit. هاد les personnages اللي باغيين عليهم هنايا هما دائما ensemble، دائما مجموعين مع بعضياتهم يعني القصة كاملة، يعني من البداية حتى الآخر ديالها. واش هادشي كاين؟ لا، هادو مجموعين حاليا، هادشي ما كانش انهم كانوا مجموعين. ناخدو غير باغ اكزومبل كانديد وكينيغون تفرقوا جوج د المرات. اوكي ناخدو معاهم باغ اكزومبل لو سافون مارتان، لو سافون مارتان ما كانش معاهم اصلا. اوكي بونغلوس حتى هو كان خلاه في القصر، من بعد غادي يتلاقى معاه، غادي يعاود يتفارق معاه من بعد. الوغ الا شفنا هاد لي بيرسوناج راه ما كانش مع بعضياتهم كله فين كان. سي بون حتى لا فيي راه ما كانش معاهم من الاول. الوغ هنا سي اون افيرماسيون فوس، معلومه غلطه. اوكي جمله غلطه. الوغ كانديد اي توجور ان بونغلوسيان. بونغلوسيان الا شفتو راه جات من لو مو، ولا جات من لو نون بروبر بونغلوس. بونغلوسيان يعني شي واحد اللي متفائل بهذيك الفلسفه ديال التفاؤل، حيت اصلا قلنا هو اللي كيجسد لنا الشخصيه الفكره او الفلسفه ديال لايبنيتس. باش ننتقدوا لايبنيتس ما غاديش نحطوا لايبنيتس، مي غادي نحطوا واحد الشخصيه اللي كيعكس لنا هذيك الفكره، هذيك الفلسفه، عاد نبداو ننتقدوا. هادشي اللي كيدير فولتير هنايا، اوتوماتيكمون الشخص اللي عنده هذه الفلسفه هذه كيتسمى اوسي بونغلوسيان، نسبوه لبونغلوس. اوكي يعني ما ولاش، ما بقاش هنايا الاسم، ولكن ولا واحد الاسم اللي حامل واحد الفكره ولا شي حاجه بحال هكا. واش دائما هو بونغلوسيان كونفاكو؟ لا، ما كانش دائما مقتنع. بيتيتر في الاول كان ماشي مع داكشي تيعلمو بونغلوس، ولكن غيكتشف من بعد بلي لا. اوكي مثلا غير هاد العباره غير خدينا غير بوحدها راه كتبين لنا، كيقول لها بصح ولكن مي صافي راه ما نتاخش معاه، مي خاصنا نخدموه. اوكي الوغ قلنا سي بون، الوغ سي فون. نجي دابا la question numéro 3 ولا la consigne كتقول لنا relever du texte 4 termes, ça veut dire 4 mots relatifs au champ lexical, ça veut dire appartenant اللي كينتمي لو champ lexical du travail. اش يقلب لو champ lexical du travail؟ قلبوا في النية. من الأحسن تاع نهار الامتحان هو أنك تقرا حاجة بحاجة وسير وحدة بوحدة مع هاد النص هذا. اوكي نقلبوا الكلمات اللي عندهم علاقة بلو ترافاي. إلا مشينا مثلا غنلقاو هنايا exercer. exercer ça veut dire امتهن ولا مارس ولا تقدر تكون عندها علاقة بالخدمة بطبيعة الحال. اوكي on dit par exemple on exerce un métier، كنمتهنوا واحد الحرفة ولا واحد المهنة ولا شي حاجة بحال هكا، نقدروا ناخدو exercer، عقلوا عليها. نقدر ميم ناخدو talon ولا فوت عليك كاع talon إلا شكيتي فيها. غتجي غتكمل لا ليكتور ديالك كتلقى par exemple هنايا pâtissière، عندها علاقة بلو ترافاي باسكو pâtissière c'est un métier، هي راه مهنة. اوكي ميم هاد لو فيرب هذا بغودا، يعني كتعلق بواحد العمل كديرو. اوكي اون كونتينيو. سيرفيس خدمة. اوكي منويزيي ça veut dire نجار. مزيان الوغ اوكي سي بون. إلا جينا لهنا باغ اكزومبل إلا قلنا cultiver. cultiver c'est aussi un mot qui a un rapport avec le travail. C'est bon. Donc نقلب مازال d'autres mots. alors نقدرو نكتبو غير هادو اللي لقينا حتى الآن. اوكي نتمنى تكونوا باقيين عاقلين عليهم. الوغ قلنا exercer سي بون، قلنا menuisier نجار، قلنا وين بوان فيرغول بيناتهم. شنو مازال قلنا؟ اوكي نرجع للتكست ديالنا. قلنا pâtissière. pâtissière اوكي اي talon ولا سي بون. الوغ pâtissière نكتبو
talent. نكتبو aussi قلنا بغضة ولا cultiver كلها أعمال سي بون. ولكن هنا نتمنى أنكم تقتصروا على اش تقتصروا على 4 متكتبوش 5 واخا تكون تعرفون لا كتب غير 4 حيت إلا كان واحد فيهم غلط غتولي في المشاكل. اللهم كتب غير 4 اوكي ما تفوتهمش يعني داكشي اللي مطلوب منك هنايا 4. غندوز دابا حنايا هنا لا كيسيون نيميرو 4 كنقولوا هنا du début يعني من البداية jusqu'à la fin des mondes possibles. عندنا في النص العبارة هذه نمشيو معاها من الأول حتى للآخر بليتو حتى لهنا وغنعطيو 4 adjectifs amélioratifs يعني 4 صفات اللي هما positif valorisant اوكي favorable amélioratif. هما عطاوك هنا positif باش تعرف على علاش داوين يعني 4 صفات اللي هما زوينين كيعطيو قيمة للوحدة ولا للحاجة. من البداية اوكي نمشيو حتى لهنايا ونحبسو اوكي عندنا الحق نقلبو كاع هنايا. Alors toute la petite société entre dans ce louable dessin. louable ça veut dire محمود. واش هاد الكلمة هادي ماشي كتعطي هذا القيمة للحاجة. الوغ هي كلمة ولا صفة هي زوينة مزيان. إلا مشينا مازال وقلنا لا petite terre rapporte beaucoup Cunégonde était à la vérité bien laide مثلا صفة خايبة ما ناخدهاش بطبيعة الحال mais elle devint une excellente مزيانة اوكي. غنكملو ملي نوصلو مثلا لهنايا غنقولو بون منويزيي واحد النجار مزيان اكزومبل واعر ولا شي حاجة بحال هكا. ملي كنقولو اونيت صافي معقول. كلها صفات كاينين هنا. ملي كنمشيو مثلا لو ميور سي ان ادجيكتيف. نحاولوا نكتبوا هاد لي زادجيكتيف هادو وما نفوتوش العدد اللي هما عطاونا. دائما ملي تيعطيونا واحد العدد كون على يقين ان كاين اكثر من هذاك العدد تما اوكي. الوغ قلنا الا باقيين عاقلين قلنا بون قلنا اكسيلونت اوكي اكسيلونت. قلنا aussi louable. قلنا aussi meilleur. كاين واحد الكلمة واحدة أخرى خامسة ولكن نكتفي غير بهاد الربع هادو. ألوغ حنا دابا في 5 كنقولو il faut cultiver notre jardin. اش كتعني هادي il faut cultiver notre jardin؟ إلا جينا للترجمة الحرفية هو خصنا نزرعو هاد الجردة ديالنا. ولكن شنو كتعني؟ واش كتعني il faut exercer son talent؟ ألوغ هنا talent نورمالمون ب E N T. talent هذا كيعني حاجة أخرى اوكي. ألوغ غادي نبدا هي الأولى. نردو البال لأن هذا سي talent اوكي. بغينا هنا talent اللي هو نورمالمون موهبة اوكي. دو travailleur يعني ديال عامل ولا شي واحد كيعمل ولا كيشتغل ولا شي حاجة بحال هكا. أولا بي il faut se livrer aux problèmes métaphysiques أولا الواحد خاصو يمشي لهادوك المشاكل الميتافيزيقية كيف ما وقع مع مارتان ومع بونغلاس لأنهم تيناقشوا هداك الشيء اوكي. أولا il faut rester وظيف يعني بقى ما تدير حتى حاجة والو عاطل ما كدير حتى حاجة. شنو بان لكم شنو كنقصدو بها بالضبط هنا ملي كيقول لي كانديد il faut cultiver notre jardin؟ كنقصدو بها بطبيعة الحال هادي خص الواحد يخدم سي بون يمتحن ويدير شي خدمة. حنا دابا في 6 كنقولو كونيغوند ايتي على لا فيغيتي. كونيغوند كانت في الحقيقة بيان لاد. وهنا عاوتاني لاد غنديرو واحد لاد هنايا سي ان سول مون. الوغ لاد كانت خايبة مزيان. الوغ كانت خايبة مي ولكن elle devint une excellente pâtissière. لكن كانت واحد السيدة كتصايب الحلويات باتيسيير اللي هي واعرة. سيت انونسي اكسبريم. هاد لينونسي هذا علاش كيعبر؟ واش على لا كوز على السبب على لوبوزيسيون على التضاد ولا التناقض او على لا كونسيكونس؟ شنو بان لكم؟ اللي كتقول شي حاجه ولكن تقول ولكن يعني بتقول شي حاجه اللي ما ماشيش معاها يعني شي حاجه اللي متعاكسه معاها مضاده معاها اوكي. اللي كنقول لك مثلا بغيت نمشي معاك ولكن عندي شي حاجه ما ندير ولا شي حاجه بحال هكا لا فيدير كو راه العكس. الوغ هنايا تو سامبلومون كنبيو على لوبوزيسيون ما كنعطيوش السبب ما كنعطيوش شي نتيجه لا كنعطيو لوبوزيسيون التضاد اوكي. هادي هي لا ريبونس كوريكت.
ولكن تيجي موراها تيقول لنا reformuler le même énoncé غنعاودو نكتبو le même énoncé en utilisant même si حتى ولو même si هي حتى ولو هادشي اللي غنديرو هنايا. خدوا معايا هاد لينونسي هذا قلنا كينيغون دي تيرا كانت في الحقيقة خايبة بزاف ولكن ولات واحد لا باتيسيير قلنا اللي هي اكسلونت اللي هي واعرة. اوكي شنو بان لكم هنايا حتى ولو عندنا جوج طرق يا غادي نبداو بها بهاد ميم سي. اوكي يا غنبداو بها يا غنديروها في الوسط حيت كاين شي روابط اللي نقدر نبداو بهم ونقدر نديروها في الوسط اللي بغينا مزيان. يلا الا بينا نبداو بها غادي نخليو لا فراز ديالنا في الترتيب ديالها نقولو مثلا حتى ولو ان كينيغوند هي كانت في الحقيقة خايبة ولكن ونكملو مزيان اولا نديرو فاصلة ونكملو اولا غادي نقلبو الترتيب ونحطوها على الوسط. نتمنى تفهموني شنو قلت لكم. يلا غادي ناخدو هاد لا فراز هادي ونخدمو بها. قلنا نقدر نبداو بها قلنا ونقول باغ اكزومبل ميم. اوكي ميم سي أو حتى ولو أن كينيغوند même si كينيغوند était la vérité bien laide غنشوف هاد مي ونديرو فاصلة باش نكملو لا فراز ديالنا. اوكي il devint une excellente pâtissière. كنا تفهموني شنو قلت لكم. نفترضوا أن ما بيناش نبداو بها بهاد العبارة هادي شنو غنديرو. الو نعطيو واحد ليكزومبل واحد آخر هنا. الو غنقولو كينيغوند devint يعني كينيغوند ولات واحد ليكسيلونت باتيسيير رغم أنها يعني حتى ولو كانت خايبة حتى لو أنها كانت خايبة. أوكي نكتبو ميم هكا سي نكملو لا فراز ديالنا إليتي لو كانت قلنا إليتي à la vérité bien laide. نتمنى تفهموا اشنو درنا هنايا. هاد الكلام هذا هو هذا النيت مزيان. اوكي نفس الشيء بحال قلت لك مثلا لانني مريض ما مشيتش للخدمه او لا ما مشيتش للخدمه لانني مريض راه بحال بحال. الو هنا غتعطي غير واحد لا ريبونس غنمسحو هادي باش ما تظنوش باننا عطينا جوج غتعطي غير وحده دائما. ندوز دابا لا كيسيون نيميرو 7 هادي سي اون كونسين كتقولنا identifier une des figures de style présentées dans le passage souligné dans le texte. غنمشيو نقلبوا على لا فيغور دو ستيل فين في هذاك لو باساج اللي هو سوليني اللي هو مسطرين عليه في النص. كيقول لنا هنايا سو فو نافيي با ايتي لو انك ما كنتيش مي على لانكيزيون فيت كاع حتى لا كومبريهنسيون ما كتعملهاش هنايا. سي فو نافيي با كوري لاميريك ا بيي si vous n'avez pas donné un coup ou bien un beau coup d'épée aux barons, si vous n'avez pas perdu tous vos moutons du bon pays d'Eldorado. حتى لهنايا شو بان لكم هنايا غير في الشوفه بلا ما تفهم ما تحاولش كاع تفهم. افترض انك ما فهمتيش واخا انت فاهم افترض انك ما فهمتيش كاع هادشي هذا اشنو بان لك. يبان لك بان كاين واحد العباره اللي تتعاود هنايا اشاك فوا si vous n'avez pas. اوكي عاوتاني si vous n'avez pas عاوتاني si vous n'avez pas. اوكي si vous n'avez pas شا العباره اللي كتبدا يعني فين في البدايه ديال كل جمله فاش كتكون عندنا هادي سي التكرار سي لا ريبيتيسيون ملي كتكون عندنا التكرار في البدايه ديال كل جمله اش كنسميو هادشي هذا. كنا تفكروا بزاف هاد لا فيغور دو ستيل. اوكي الوغ حنا هنا فيغور دو ستيل سميتها لانافور كنا تكونوا عارفينها. لانافور هو فاش يكون عندنا التكرار في البدايه ديال كل جمله وكتكون عندنا بزاف وقلنا في القصائد في البدايه ديال كل بيت شعري في لو ديبي ديال كل دو شاك فير. الوغ حنا دابا في لا ترانسفورماسيون ديال واحد لا فراز لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. كيقول لنا هنا بونغلوس
disait quelquefois à Candide هنا شكون داوي مع من etc. ولكن la parole ديالنا كتبدا من هنا tous les événements sont enchaînés dans le meilleur des mondes possibles وهنا اللي بان غنبداو نديرو شي تغييرات الا كانوا شي تغييرات غنديروهم من هنا اون فوا كنساليو هاد الشيء هذا نبداو التغييرات ديالنا من la parole يعني غنقول tout simplement Pangloss شكون اللي تيدوي هو Pangloss vous disait كان تيقول alors disait غير ب D minuscule alors disait ah bon quelquefois à Candide شكون تيقول ليه غنديرو دو بوان الا درتي دو بوان بحال هكا فراك غلط تماما لانه ما خصكش هادشي هذا خاصو يطير هاد لي دو بوان لي دو غيومي هاد لي دو غيومي بحال هكا الوغ لي دو غيومي معطيناش لي دو غيومي هنا الوغ لي دو غيومي يعني هادو مزدوجتين ما خصكش تكتبهم هنايا لان خاص هادشي خاصو يتحيد ولكن بيدير الربط ما بين هادي وهادي هنا واش كاين شي سؤال لا واش كاين شي امر لا يالو الربط باش غيكون بكو ما تفكرش بزاف غيكون بكو alors que tous les événements وحيد لا ماجيسكول alors que tous les événements يعني جميع الأحداث اوكي غنوصلوا لهاد الصون هذا راه فعل وهاد الفعل هذا راه واقيلا خصنا نبدلوه لا يلا باش نعرفوا واش غنبدلوه ولا لا خصنا نرجعوا لهاد الفعل هذا الاخر اللي كاين خارج الكلام اوكي هاد لو فيرب انترودكتور فاش جا في الزمن في واحد الزمن ديال الماضي في لامبارفي الوغ اش خصنا نديرو ضروري هادي تبدلو الزمن ديالو حتى هو اوكي ايوا نقولوا السون غادي نقولوا حيت السون دابا راه في البريزون واش غنخليو في البريزون ولا غنبدلو لامبارفي اوكي غنقولوا ايتي كنردو البلاش من ايتي ديال لو بلوريال مزيان بون جبنا هاد الجوج هادو الوغ ايتي او ان تي سي بون الوغ ايتي enchaîné dans le meilleur des mondes possibles نساليو بان بوان كاين فيكم اللي غيجي غيلقاو واحد الاشكال هنا غادي نوضحوه غادي نوضحوه هو ملي كتجي هنايا كاين اللي غادي ياخد هاد سون طونشيني اوكي غادي ياخدو فواحد لو طون هاد اخر خصوصا ملي تيكون عندنا هنا لوكسيليير افوار ملي كياخد لوكسيليير افوار هنايا هاد لوكسيليير مع هذا اللي جاي موراه هاد لو بارتيسيب باسي تيقول لك راه هذا واحد لو طون كيف ما كان واحد لو طون كومبوزي يقدر يكون باسي كومبوزي يقدر يكون بلوس كو بارفي يقدر يكون الفوتور انتيريور يقدر يكون اي حاجه بحال هكا ان طون كومبوزي اوكي وتيجي تيقول لك انا خديتو كله وعلى اساس راه واحد لو طون عاد شونجيتو مزيان تما تفهموني مثلا نفترضوا ان قلنا هنايا ا انشيني تما ما تلفوش هاد انشيني الا خديتي هاد لو فيرب بوحدو غتقول لي سي لو بريزون اي ولكن راه نورمال خصو يتخاد كله هو باش تقول لي سي لو باسي كومبوزي الا خديتي هذا كله في لو باسي كومبوزي لاش غتحولو لو بلوس كو بارفي الا خديتي هذا غير في البريزون غتحولو لاش غتحولو لامبارفي الطريقه اللي درتيها راه مزيانه ما كاينش اشكال هنا اوكي حيت ملي كندير شي تمرين كاين اللي تيجي في الكومونتير كيقول لي شي حاجه في حين راه ما كاينش مشكل الناس اللي جا بيعطيو مزيان غنجي دابا لا كيسيون نيميرو 9 est-ce qu'on peut dire d'après le texte من خلال النص واش نقدروا نقولوا que le travail améliore les mœurs ou bien les mœurs واش يقدر لو travail انه يحسن الاخلاق ولا السلوك ديال الناس justifie votre opinion de deux bien en deux phrases من جوج الجمل ولا بجوج الجمل غادي تعطينا لا جوستيفيكاسيون ديال لوبينيون ديالك مزيان شنو بان لكم ندير واحد الحاجه زوينه الا مثلا ربطنا هادشي هذا بنفس هذاك الشيء اللي كان في لوفر ما نساوش تيكون لو فيو ديرفيش هذاك السيد الكبير في عمر هذاك المسلم اللي مشاو عنده اللي في تركيا اللي مشاو عنده في الارض ديالو تيسولو وتيجاوبهم في هذا المطار تيقول لهم لو ترافاي لوان دو نو 3 غران مو الخدمه كتبعد عندنا 3 ديال الشهور كبار وقال لهم اشنو هاد الشهور يعني فكره ماشيه مع هادشي هذا اللي طلبوا مني انا
علاش ما نستدلش بهذيك الهضره اللي قالها داك السيد؟ اوكي جوستيفي بها ولا نبرر بها. يعني نقدر نكتب سامبلومون وي وندير لا فيرغول، حيت هما قالوا لي اسكو، الجواب ديال اسكو ديال هل هو نعم او لا لا، وي او لا نو. اوكي نقول علاش، حيت كيف ما تيقول هذاك السيد هذاك لو فيو ديرفيش بان الخدمه راه كتبعد علينا شروط كبار، يعني اوتوماتيكمون غتحسن لي مور ولا لي مورس ديالك. غتبقى هاد جوج طرق مزيان. الوغ وي كار لانه، ولا باسكو، الوغ كار كوم، الوغ كوم ديزي le derviche, ben le vieux derviche, le travail éloigne de l'homme, من الإنسان. Ok. Le vice, virgule, l'ennui et le besoin. Voilà. Alors, غنعاود لهاد لا ريبونس هادي. Oui, car comme disait, لأنه كيف تيقول هذاك le vieux derviche, le travail est loin de l'homme, le travail كيبعد على الناس. le vice, le vice يعني أي حاجة خايبة. اوكي لونوي يعني الملل حتى لو بوزوان. مزيان. نتمنى تكون الامور واضحه وماشي ضروري تعطي لا جوستيفيكاسيون بحال هكا، تقدر تعطيها بشي حاجه اخرى. غندوز معكم دابا لا برودكسيون اكريت. كيقول لنا هنا على انستار d'un personnage de texte quel est ou bien quel métier aimeriez-vous. يسولوك هنا شنو هو لو ميتي اللي كتمنى انه يكون عندك في المستقبل، ويقول لنا علاش. اوكي يعني غتختار واحد لو ميتي وتدافع عليه، يعني غتدافع على واحد لوبينيون هنايا، باش ما تقولش لا راه هربتي على هنايا ما طلبوش منك لو تيكست ارغيومونطاتيف، لا طلبوا منك لو تيكست ارغيومونطاتيف. اوكي حيت هنايا تيطلبوا منك، غتقول لنا مثلا انا بغيت نتمنى نولي طبيب، نتمنى نولي استاذ، نتمنى نولي مثلا محامي، وتقول لنا علاش، شنو غتزيد لنا كقيمه مضافه. اوكي بهاد يعني ملي غتمتهن هاد المهنه هادي. اوكي على المستوى الشخصي حتى قلنا حتى الاجتماعي. وغتعطينا قلنا هاد ديفلوبي هاد لو سوجي هذا فواحد لو تيكست ارغيومونطاتيف، يعني تعطي دي زارغيومون بيرتينون. اوكي كنا تكون الامور واضحه. هنا تنسالي لا فيديو ديالنا، كنتمنى لكم التوفيق.